شحال من مرة كتحلي البلاكار ديالك كيبان لك عامر حوايج، ولكن كتقولي ديك الجملة الشهيره: ما عندي ما نلبس. شحال من مرة كتشوفي بنات في الزنقة ولا في انستغرام كيبانوا لك classe ونقيين، واللبسه ديالهم كتبان بحال الا شارينها بالملايين، وكتسولي راسك كيفاش كيديروا ليها؟ واش الاناقة بصح خاصها ميزانية صحيحه واموال طائله؟ اليوم جيت نهرس لكم هاد الاسطوره. في هذا الفيديو غادي نعطيك اسرار عملية اللي غتخليك تباني انيقه، présentable وغاليه، واخا يكون ال budget ديالك غير على قد الحال. الاناقة راها عقلية وذوق، ماشي ماركات. الا طبقتي هادشي اللي غنقول لك اليوم، غتولي تباني بحال الا خارجه من شي مجلة ديال الموضه. لا جيبي شي قهيوه ولا اتاي، ركزي معايا ويلا نبداو.